Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien avec une bonne santé Inch'Allah ya Rabbi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. حنا في هذا الفيديو هذا غادي نعطيكم كيفاش غنوريكم كيفاش تصاوبوا ان entretien d'embauche كومبليت، ويعني هذا واحد ليكزامبل كومبليت l'entretien d'embauche. نورمالمون حنايا في لا برومو ديالنا لقينا واحد لا ديفيكولتي اللي هي ما كانش واحد ليكزامبل ديال l'entretien d'embauche و باش نعرفوا كيفاش نصاوبوه. فوالا دونك حنا كنا غير كنقلبوا في اليوتيوب كيعطيوك فوالا غير جوست دي كونساي دي كيسيون دي بياج، كيعطيوك دي كونساي فوالا دي كيسيون دي بياج دي فوت خصنا ايفيتيهم، يعني ما عطينش واحد ليكزامبل كومبليت ديال لونتروتيان نومبوش. دونك فوالا في هذا الفيديو هذا غادي تلقاو ان entretien d'embauche complète بكاع لي ديتاي ديالو و avec les conseils avec des questions pièges، يعني جامع لكلشي. دونك بسم الله الرحمن الرحيم نبداو. entretien d'embauche réalisé par مجاهد بشرى ومستفيد خديجة. مجاهد بشرى هي لا recruteuse ومستفيد خديجة هي la candidate. Bonjour, asseyez-vous s'il vous plaît. Pour commencer, je vais vous expliquer comment va se dérouler son entretien. Avant, je vais vous donner quelques informations sur l'ONEP, puis je vous laisserai expliquer votre parcours professionnel, vos motivations et je vous poserai des questions au fur et à mesure. Est-ce que cela vous convient? Donc voilà, la directrice, donc la recruteuse, هي la directrice في هذه l'entreprise هي l'ONEP، هو المكتب الوطني للمياه، التصفية ديال المياه. دونك فوالا خديجة غادي تمشي دوز زعما واحد لونتروتيان دومبوش في هذا المكتب الوطني للمياه. وشكون اللي غادي دوز لها لونتروتيان دومبوش هي يعني شكون لا روكريتوز هي لا ديريكتريس، هي المديرة ديال داك لونيب اللي هي بشرى باغ اكزومبل. دونك هنايا شنو خاص نورمالمون هنايا في كما كتشوفوا لا دايريكتريس ما بقاتش كتدخل في لي ديتاي، ما بقاش كتقول لي انا مثلا خديت الباك ديالي، انا خديت الماستر او لا ليسونس. دونك هادشي هذا كتيفيتيه لا ريكروتوز باش كتجي تبريزونطي راسها لا كانديدات، كتيفيتي دونك ما كتدخلش في لي ديتاي. ولا كتعطيها غير الاسم ديالها كاع، ولا تقدر تزيد لاج ديالها وكتبدا تشرح. اللي مهم هو انها كتبدا تعطي دي زانفورماسيون على لونتربريز باش هكا كتعطيها واحد الفكره واضحه للكانديدا اللي غادي ندوز ليها لونتروتيان، غتعطيها واحد الفكره واضحه على لونتربريز اللي غادي تخدم فيها ان شاء الله، يعني فاش تقبل في هذا لونتروتيان دومبوش، في هذا لونتروتيان فوالا لونتروتيان دومبوش. دونك هنايا صافي قالت ليها فوالا عطاتها واحد ليكسبليكاسيون، عطاتها كلكو انفورماسيون. قالت لها غادي يعني عطاتها واحد البريزونطاسيون صغيره على شنو غادي يكون، وقالت لها واش الشيء كيناسبك. فوالا نكملوا الديالوغ. Oui, bien sûr. Très bien. D'abord, je suis Madame بشرى مجاهد la directrice. دونك هنا داكشي اللي قلناه هو هذا اللي كاين هنايا. دونك هنا ما غاديش تلقاوها داخل لا ديريكتريس، يعني المديره اللي غادي تدوز لونتروتيان الخديجه، ما غتلقاوهاش داخله في لي ديتاي بزاف على راسها يعني بيرسونيل. غتلقاو كتشرح بزاف غير على لونتربريز، كتعطي فكره عامه على لونتربريز اللي غادي تخدم فيها ان شاء الله خديجه الى تقبلت في لونتروتيان دومبوش. Très bien. D'abord, je suis Madame Bouchra Moujahid, la directrice régionale de l'ONEP de Fès, responsable de toutes les stations de contrôle de qualité de l'eau potable distribuées sur la ville de Fès. D'ailleurs, l'ONEP est l'Office national de l'eau potable et l'organisme gouvernemental qui assure l'essentiel de la gestion des ressources de l'eau potable et de sa production. Donc هنا عطاتها واحد الفكرة عامة على l'ONEP اللي هو مكتب المياه اللي كيدير التصفية ديال الماء. les grandes missions principales de l'ONEP، يعني كتزيد تعطيها عاوتاني فكرة، يعني عطاتها كاع les grandes missions principales شنو كيدير l'ONEP. يعني هنايا لا دايريكتريس كتحاول تقرب ليها في كاع لي تري لي غران تري اللي مهمين كتعطيهم لا كانديدات. Les grandes missions principales de l'ONEP sont planifier l'approvisionnement de l'ONEP
potable à l'échelle nationale, de l'eau potable à l'échelle nationale, production de l'eau potable, contrôle de la qualité des eaux traitées dans le laboratoire régional, etc. Donc, j'espère que je vous ai donné une idée claire sur l'ONEP. Alors maintenant, je vous laisse vous présenter, mais avant cela, je veux près de me donner votre CV. Alors attention, attention, attention. La candidate فاش تكون غادية l'entretien d'embauche دوز واحد l'entretien d'embauche obligatoire أن يكون معاها CV. فوالا راه عاطيهم هي السي في ديالها، عاطيهم صيفط لهم السي في ديالها يعني منو باش عيطوا لها باش جات دوز لونتروتيان، ولكن ميم سي خصها تجيب معاها دوطخ يعني ندير فوتوكوبي على داك السي في وتجيب معاها واحد اخر لوغ دان انتروتيان دوموش اللي غادي دوزو. هذه ضروري يعني تقدر تحط في هذا الموقف بحال هكا. Alors on passe la page suivante. Oui, bien sûr. Très bien, je vous écoute. هنا attention، هذه هي واحد question piège. Je vous écoute يعني قالت لها كنسمعك، ما قالتلهاش بالضبط شنو خاصها تقول. دونك هنا فاش غالبا فاش كيقول لك مثلا لا ريكروتوز كتقول لك جو vous écoute، دونك فوالا غتبدا ديريكتومون كتبريزونتي راسك. وهنايا عاود خاصنا نردوا البال واحد النقطة مهمة اللي هي خصنا ايفيتيو لا بريزونطاسيون كرونولوجيك. لا بريزونطاسيون كرونولوجيك خصها تيفيتا، ما خصهاش تكون يعني لا كانديدات ما خصهاش تبدا تقول انا في هذا العام كذا الفلان فلاني خديت الباك ديالي العام هذا درتها في هذا العام، يعني تبدا تعطي بالاعوام، تبقى تقول في هذا العام خديت الباك ديالي، في هذا العام خديت ليسونس ديالي، في هذا العام درت هاد ستاج فلان فلاني. لا، هذه كتسمى اون بريزونطاسيون كرونولوجيك. وهاد البريزونطاسيون كرونولوجيك خصنا نيفيتيوها لوغ دان انتروتيان دومبوش. خصنا نديرو واحد اون بريزونطاسيون تيماتيك اللي هي هذه اللي غادي نوريها لكم، هي اللي غادي تقولها خديجة. Je me présente, Khadija Moussavid, âgée de 21 ans. Je suis d'originaire de Fès. Après obtenu mon bac, j'ai choisi d'intégrer à la faculté sciences et techniques parce que je suis très intéressée dans les domaines de géologie et la chimie. Et actuellement, je suis diplômée d'une licence en génie chimique. Donc voilà, شنو ما عطاش مثلا قالت انا هاد العام فلاني خديت الباك ديالي، في هاد العام خديت الدبلوم ديالي في الليسونس جيني شيميك، ما عطاش قالت غير يعني غادا تيماتيك وصافي، ما بقاش كتعطي بالتواريخ يعني كرونولوجيك، هي زمني بقات كتعطي بالازمنه. Et j'ai des expériences dans ces domaines à travers les stages que j'ai effectués. Donc هنا لا recruteuse هذا اللي عطاتها واحد لا كيسيون بيان سور. دونك هنايا لونتروتيان كيكون عباره عن question réponse. Parlez-moi de vos stages. J'ai effectué un stage chez laboratoire. Donc هنايا في لا بريزونطاسيون ماشي بالضروره هنايا فاش كتقولك جو فوز ايكوت ما غتخليلاش شنو هما لي ستاج اللي درتي، حتى تسولك على فو ستاج، حتى تعطيك تقولك داك السؤال عطيني لي ستاج اللي درتي، يعني بريزونطي ليا فكره على لي ستاج اللي دوزتي. هنا كتعطي غير شنو بالضبط شنو درتي، ماشي بالضبط كتدخل في لي ديتاي. دونك هنا فاش قالت ليها لا ريكروتوز بارلي موا دو فو ستاج، دونك هنا جاوبتها عاد بقات كتدخليها في لي ديتاي شنو دارت في هاد لي ستاج وفين دوزت هاد لي ستاج. J'ai effectué un stage chez un laboratoire Labosol pendant une période de 6 mois, comme étant analyseur du sol. En effet, on établit des analyses sur des échantillons de sol afin de savoir s'ils sont valables d'utiliser dans le domaine de l'industrie. Donc هنا عطاتها واحد الفكرة على ستاج اللي دوزات وشنو كيديروا فيه في داك ستاج، شنو كانوا كيديروا فيه. Ainsi, j'ai pris une expérience chez un laboratoire de contrôle de qualité agroalimentaire pendant 4 mois.
dans lequel j'ai pris à distinguer des échantillons alimentaires pour vérifier leur qualité et pour savoir s'ils sont valables d'être consommés par l'homme. Donc, l'entretien d'embauche bien sûr اللي غادي يمشي يدوز واحد المقابلة العمل غالبا غادي يكون دوز واحد دي ستاج اللي كيزيدهم في السي في ديالو سوا ان او بلس. اولا اللي مثلا بحال حنا في الموديول ديال التك كيوجد واحد لونتروتيان دومبوش، هذاك لا كانديدات ضروري ما غادي يزيد شي حوايج من عنده، واخا هو مازال ما حنا اون دونك حنايا اتيديونت مازال ما درنا دي ستاج، مازال يعني ما خدينا ليسونس اولا حيت كنديرو في لا دوزيام اني كنكون مازال ما خدينا ليسونس ديالنا، ولكن خاصنا حنا نزيدو هادشي من عندنا، خاصنا نزيدوه باش كنديرو نكملو لونتروتيان دومبوش. او كونترير يعني الكونترير ديال البيلون بيرسونيل ما كتبقاش تزيد شي حوايج انت ما دوزتيهمش في حياتك، كتقول داكشي اللي داز عندك في حياتك، لي زيكسبيريونس اللي عندك في حياتك ولي كومبيتونس ولي زوبجيكتيف اللي عندك يعني اللي كاينين فريمون كاينين في حياتك. اما هنا في لونتروتيان دومبوش كتزيد شي حوايج، هادو بالنسبه للناس اللي كيوجدوا واحد لونتروتيان دومبوش في الموديول ديال التك، ولكن بالنسبه اللي غيمشيو يدوزوا واحد المقابلات العمل فوالا كيكون ديجا راهم عندهم دوزو دي ستاج ودوزو بيان سور سوا ان سوا او بليزيور. دونك نكملو. où avez-vous vu notre offre d'emploi؟ دونك هذا تا واحد الكيسيون كتقول ضروري خصك تكون واخد فكرة عليه. J'ai vu votre offre d'emploi à travers une annonce sur votre page Facebook. Avez-vous une idée sur les grandes stations de l'ONEP؟ فوالا هنا اتونسيون، هنايا قالت ليها يعني نورمالمون هنا لا كانديدات خصو اي كانديدات يعني اي واحد غيمشي يدير واحد المقابله العمل في واحد لونتروتيان خاصو يبحث عليها، ياخذ عليها معلومات، يقلب شنو كيديروا شنو هما فهمتي. هنا عطاتها واحد لا كيسيون عندها علاقه بلونيب بديك لونتربريز باش تشوفها زعما واش مهتمه، واش مشات دار دي ريشيرش، مشات كتقلب شويه. Oui, à travers la recherche que j'ai faite sur votre entreprise, j'ai trouvé qu'elle avait deux grandes stations qui sont la station de pré-traitement située à Soubou, la station de traitement Ain Qbi édifiée le 19 mars 1987 assure le traitement des eaux reçues, le contrôle de qualité des eaux traitées, refoulement des eaux vers le réservoir Bab Hamra. دونك فوالا هنا خديجه قبل ما تجي لهاد لونيب يعني لونيب باش تجي دوز فيه لونتروتيان، خدات واحد الفكره على لي غران ستاسيون ديال لونيب، يعني فين كاينين ستاسيون ديال لونيب اللي كيصفيو فيهم الماء. bien et quelles sont vos qualités et vos défauts؟ دونك فوالا هنا بغيت نعطي واحد النقطه مهمه في لي ديفو ما خصكش تقول واحد لي ديفو اللي فريمون غراف يعني ما غادي يضروك في لونتروتيان، دونك كتعطي واحد لي ديفو اللي هما يعني ما تقدر تقول واش فهمتي يعني الدوغري ديالهم ما كبيرش بزاف. حنا نشوفوا في هذا ليكزامبل هذا. Donc, concernant mes qualités, je suis quelqu'un que je compte sur moi, c'est-à-dire qui n'a pas besoin des autres pour avancer. Je suis capable de prendre mes propres décisions et j'assume entièrement mes responsabilités. Ainsi, je suis toujours prêt pour résoudre les problèmes et donner les solutions convenables au cadre de travail. Comme je suis quelqu'un qui m'adapte facilement lorsque je prends un nouveau poste, il me fait peu de temps pour être opérationnel et pour me sentir à l'aise près de mon environnement et mes collègues. Et pour mes défauts, donc là, et pour mes défauts, j'ai un défaut, c'est que je suis quelqu'un qui parfois un peu de mal à aller demander de l'aide puisque je suis une personne qui aime bien trouver les solutions par moi-même. دونك هذا ماشي واحد ديفو غراب بزاف، يعني كقاس بانني كنعتمد على راسي، ما كيعجبنيش يعني ما كتلقى واحد الصعوبه باش انا تمشي تطلب المساعده. دونك هذه واحد الحاجه مزيانه، يعني ماشي شي حاجه خايبه بزاف وشي حاجه مزيانه في نفس الوقت.
Quelles sont vos motivations pour travailler dans notre entreprise? J'ai hâte de découvrir le monde professionnel et j'ai une forte volonté d'apprentissage. Ainsi, je sais très bien que votre société avait une bonne réputation et j'ai l'honneur de devenir une employeuse parmi vous. Très bien. Vous allez mentionner sur votre CV que vous avez une période d'inactivité pendant 3 mois. Quelle est la raison de cette inactivité? Dans cette période d'inactivité, lorsque je suis débutante dans le domaine professionnel, j'ai choisi d'entrer dans un centre de langue pour améliorer mon vocabulaire en anglais et en français pour devenir une employeuse compétente. Qu'en pensez-vous si je vous disais que vous avez échoué dans cet entretien? Donc voilà, attention, attention, attention à la question. هاد لا كيسيون سو سون دي كيسيون بياج، يعني قالت ليها الا قلت لك انك فوالا انك سقطتي في الانتروتيان نومبوش ما نجحتيش فيه، شنو غتكون ردة الفعل ديالك؟ اولا شنو فهمتي شنو غتقولي؟ دونك بحال هاد لي كيسيون هذا خاصنا نردوا لهم البال خاصنا نكونوا ديجا موجدين لهم. Si j'ai échoué dans ces entretiens, je crois شوفوا la réponse ديال خديجة كيفاش فهمتي، يعني كيفاش مزيانة، كيفاش فن الرد، بحال هكا كنقولوا فن الرد، كيفاش ردت عليها مزيان. Si j'ai échoué dans ces entretiens, je crois cela m'a motivé pour faire le maximum d'efforts pour améliorer mon CV et j'ai essayé de surmonter toutes les fautes que j'ai vécues au cours de ce test. دونك فوالا قالت لي غادي نزيد نخدم على راسي وغادي المره الجايه غنيبيتي هاد لي فوت اللي درتهم، زعما لي فوت اللي درتهم في هاد التيست. وفوالا يعني الجواب ديالها كيدل على ان واحد الانسانه هادئه، واحد الانسانه مثقفه، واحد الانسانه عندها فن في الرد. très bien. où voyez-vous après 5 ans؟ هاد لي كيسيون هذا خاص ضروري تكون الانسان يكون موجد لهم قبل ما يمشي لواحد المقابله العمل. Dans le cas où je considère que je serai admise dans votre organisation, je me vois dans 5 ans occupant un poste de haut niveau, comme étant ingénieur de contrôle de qualité d'eau avec plus de responsabilités. Je suppose que je serai en mesure de gérer une équipe de plusieurs personnes. فوالا هنا بغيت نعطي واحد الاشاره لواحد النقطه. كاين اللي كيدير مثلا فاش كيسولوا واحد لا روكات شنو من بعد 5 فين كتشوف راسك، كاين اللي كيقول كاينين من بعد الوحدين كيجاوبوا عند كانديدات كيجاوبوا زعما نقدر نكون في بلاصتك ان شاء الله، زعما علاش ما نقدر نكون في بلاصتك بوكوا با. هاد لا ريبونس هادي راه بعض المرات راه كتكون فالابل، بعض المرات ما كتكونش فالابل. دونك من الاحسن ايفيتيوها فهمتي، يعني هذاك لو ديريكتور ولا اللي كيدوز لك لونتروتيان كيحس بواحد كاين اللي غادي يتقبلها عادي وكاين اللي ما غاديش يتقبلها. دونك فوالا بحال هاد لو تيب ديال لا ريبونس خصنا ايفيتيوهم. Vous avez des questions؟ bien sûr la directrice غادي تسولك واش عندك des questions وانت ضروري غتكون موجدهم قبل ما تجي دوز واحد لونتروتيان دومبوش، واحد المقابله العمل هكا، باش غادي يشوفك لا دايركتريس عندك شويه ديال التساؤل على هاد لونتربريز اللي غادي تخدم فيها. ولكن شو حاجه اللي خصنا ايفيتيوها؟ خصنا فهمتي شي حاجه اللي خاص فريمون ايفيتيو دي كيسيون لا كانديدات. شنو هما لي كيسيون اللي فريمون خاصها ايفيتيو؟ مثلا لي كيسيون سور لو سالير، شحال في الخصه، لي بريم ولا لورير ديال دو طرافاي، اولا فهمتي العطل السوايع، شحال في الخدمه. هاد لي كيسيون هذا ما خصهمش فوالا ما خصهمش يطرحوا كاع في واحد لونتروتيان دومبوش، خاصنا فريمون ايفيتيوهم حيت بحال كينقصوا من لا ريكريتوز. كاينين شي دي زونتربريز ما كيقبلوش بحال هاد لي تيب ديال لي كيسيون، ونورمالمون خاصنا نحيدوهم. ولا حتى ان شاء الله الا تقبلتي بداك لونتربريز وفهمتي واش عرفتي السالير ديالك شحال وهذا،
تقدر من بعد ابري طالب بالزياده، ومن بعد فهمتي يعني عاد غادي تبدا تعرف الا عجبك الخدمه غتكمل فيها، ما عجبتك الخدمه غادي تنسحب. ولكن من ديبار يعني عاد كدوز واحد لونتروتيان دوبوش وتسول على السالير اولا لي بريم اولا لورير دو ترافاي اولا لي فاكونس، نو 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 نو. دونك نكملو. دونك هنايا قالت لها avez-vous des questions? Oui, est-ce que l'on aime faire des coopérations avec d'autres entreprises? Oui, bien sûr, on a des partenariats avec la MAP et le DG de la RADEF a fait savoir que plus de 50 000 d'analyses ont été effectuées en 2013 pour garantir une meilleure qualité de l'eau distribuée à la population. Est-ce que je peux poser une question? C'est possible, bien sûr. Oui, avec plaisir. J'aimerais savoir sur l'année à venir quels sont les types de projets sur lesquels je pourrais être amenée à travailler si je réussis ces entretiens. Oui, notre entreprise organise chaque année un concours pour élever l'échelle de nos employés et pour votre cas, vous allez pouvoir un chef de service de contrôle de qualité. Merci. Pour conclure, je veux remercier et je t'appellerai bientôt pour vous informer de ma réponse. دونك نتمنى ان شاء الله نكون عطيتكم كاع لي كونساي وتقدروا تكون حطيتوا فكره عامه على لونتروتيان دومبوش كيفاش كيكون. دونك فوالا غادي نحاول نعطي واحد اون بوتيت ريزومي، نعطيكم واحد البيسيت ريزومي شنو خصكم تيفيتيو وشنو ما خصكمش ديروا. دونك فوالا كما قلنا خصكم تيفيتيو ديك لا بريزونطاسيون كرونولوجيك، ما خصهاش تكون et de faire plutôt une présentation thématique. Ou voilà, éviter les questions sur le salaire, les primes ou l'horaire du travail ou les vacances. هادو خصهم ديروا لهم واحد الايفيتاسيون، ما خصهمش فوالا éliminer بحال هاد لي كيسيون هادو ما خصهمش يكونوا. اي فوالا لا ريكروتوز ما خصهاش تدخل في لي ديتاي بزاف ديتاي بيرسونيل. هاد لي كيسيون هادو اللي كنقوله لكم وهاد الاخر من خلال انا فاش كنا حنا كندوزو لونتروتيان في لي تي دي، يعني في لي كلاس اللي كنا حنا كنقراو فيهم، البروفا كانت كتعطي واحد دي رومارك وحنا كنا كنعطيو هادشي. دونك كاع ديك لي رومارك اللي قالت لينا حاولت نلخصهم لكم ونقول لكم في هاد لي فيديو، ونتمنى ان شاء الله يكون هاد الفيديو هذا فاتكم، وان شاء الله بون شونس و بون كوراج اي او revoir.